سلام سلام يحوات كما يوعلكم كما يكنيهم زوم مساي أب لايف تصنحكم كو تزرارينا لنا أوروب نتوم استرفكم جن إذا لينكنا متيار الله بواتساب زلوا نايس كامين going on قالهم كو أقعد إيماننا لكم قالهم بحجي هقعد معكم خاليو زخان تايو بواتساب جيروم سرقتي يزوروا له حجي تايو يقبروا له مسيلكم أبنا حدا سب أب واتساب ملأخت صدو تملأخت خان تايو ويدوروا لك ويكأخي يدورون قبروا له انت يوم تقبلوا قصر اللابزات ناتكم تلفون مو تا قصر سكن قورنا يبلو ويتا قصر سكن سقطوا حج تا قصر تسقط على الله حج تايا فقط تبو مالها تا تلفون كاب بتلفونهم جرم كوستو او خوينم بروح خوينم سي ككايدوا يخاف اتبو مالها حج ابسرح عالم اب كمبيوتر قاطمين ابنت اب غزاهم كسرح كلا 5 حاجه كامباني او خوينم نتات كمبيوتر كا يريوا ويسخا وخون كاتري امناتهم اللهمو حج كوم يوم تقبل دلو نتا موبايل ناسي بزا قصر زي أمو سقطوا وي زي اللينك زي أمو سقطوا أبزل لنا يا أخوي الناس إذا ناتكم موبايل بعلنا هنا كايدا يدخلون دلوا ترجموا بتقرنيا حجي أنتس لينك سقط إلى مخال لينك اسم سقط كا أنتس كود هيبا مخاتا كود مسحب كيوم أنت يقبر له نتا واتساب كاجي نصوم عبد الله وهاليم كايدوا نسها أتأتيت واتساب كمالتي حجي أكن ده أخوينا مسيرة مالو مالتي حجي زي أتمالي قاعد مثلنا نقول هابزوم مسايد الله ولد مالتي دويلهم ناينو هو نحنت الدل زي أقصر السحاب النايلوما السخاني من كوينا من دويلهم لا ناي حنت تفت أزنا برسب كل مسلسل عمت عب حدا ناي تشيرش برنامج نيروم ناي قول عدة تحس ناي تعبدويت برنامج نيرو حجي إنجليش لدارو بسبب دويلهم جن سألي جن ناي تحسبيتي بروفايل ناي تحسبيتي تفت أصل دولا برنامج نقبر لنا موني بزي اللينك تسقطي لهم نسخاني مزنا كريسماس كده خوينو متشم صايتاتو اميناتو حجي مستقطتو نتا موبايلا بعلم كنترول ديروما حجي كنترول مسكبروا ابوشت اخوينم اكند اي كايدوا حجي انت يرخيبهم كله وتمزغيبو دلو سبب تليفونا نحنا خيغدفنا مالت كلاتنا نقول لما واحد تاغيرم بتناتا غيرم نقول سودو ولولو بتناتا غيرم اكند اخوينم نسا واتساب ادي بلاك تاطخ وصليت خل كوينا بو غيرم ግን نقول سودو ولولو حجي صاحب نحنا ناي ولد جروب اتيا ስለዝነበረት نوتما بتاع جروب تنبر كلهم اكند اخوينم نقولهم دويلهم لهم مالتيو روزي دولنا لو خمس دبولو جن تاسئل جن كابزوم مسانا زلا أدعى مسبولن شعو رئينا يوم متشم زيوم سرقت يوم هاي العلوم تباهلو متشم نتعدى حجي بخمي تلفون كتساري أسلم تاي بنات كجيرهم دويلهم اللام مسبولكوا كاب حان تدفت أزنا وقت مسلسل عمت أبنا يقول تشرش مستدلنا بقى دويلهم برنامج نجبر لنا يلوم نع نتحسبيت سلاحك تجبروا نتحسبيتي كأم عسك تمال سنبتي نيرو سنبت نقول هي أم نزحبتنا دويلهم لا نتاقن سبيت خاني عربي عرب مسأته بتلفونه بوجيرام نقول سيفك أقرقر أنيم مالتي سيجابت مال حزام ممات تلفونه نع أخني كبي متسوى تيل نحجي تمليسكا كم خبرهم دو أنه ينفلت أبني حدا سب تلفون مسأته تلفون كهن بعلنا هنا كايراسي وإذا لينك تقولنا وإذا أطرحونا إلهم تقالكم يتقومنيم نسوم كم زي كامباني ندول دلنا كم زي مدولينا يم دولو تات فقاد زي أهابنا دول هذا اللوجن نتا موبايل كاس بعلنا هنا قطع ترى يم دول دلو نت واتساب بزخونه زناديتات بجرهن كاب كمزينا دويلنا مسبلون يهبؤم تلفونن بعلم كايدون يهبؤم تلفونن بعلم كايدون كاب زناتنا ولد خمان زحبتنا ناينوكو هم اغيرهم تلفون امسوسلوا بنات اغيرهم دويلهم ገለገለ ሰባት بجرهن زيارة نفلت عندنا مسانا اندايلن تقبلون التلفونا كم اغيرمون كلت انست اغاغيم مالتي ስለዚህ كاب زناتنا نفلتن راح سلستنستي كوم تجاجين ግን ابزا حبتنا مساتو أب أدلنا خلاتنا كدول النوعية أنا ونحنت خابني مالتي حجتهم بصراحة علم نتفقتهم سرقتهم دلون فلت دين فوت أنا قال مش مسألنا هنا العلنينا يعني حجها وبتح جزيت أقصر مسألة من التليفون تقصر سقط يا تبل سرقت ما خانم سن فوت طبعا تنكفهم هنا أنا قلت حرايم نعاي ما تقرش تأمت يومني أترجن لازم كلهم ولدهم جيرهم كدول لهم علم حجزي حدش نجاري نعنا حدش نيرتمال كم زيد ولكم حبتنا بدقلة الليجن كاب عربة حزام كم قبلهم دقنايو ناي تشيرش ناي كلام ناي تشيرش أف إنجلاند نبرم مدبات كأو بقو شو مجيرم كم دولو فلتنا لنا أي قارص نيمكا أوكي حج فلتنا الأمبر حج كون جميرة تمالنا بنا متيم كن كم إلى ميمكنيم حجون كقصليهم سلازي كلاتنا كن معبل لنا أنا نبعلي حجي ناتي واتساب كم يجير كبروتكت تجبروا دبل حنت حبتنا تمالهم تجبروا وان سان بعلهم جيراتلو سجدات اللي تانيها تو ستيب فيريفيكيشن دبهال كم أنا جيرو لخناتي نعهم كهريكم نقول لهم دحين كسودلكم يهم جلاجير جن نجوز إيجن تاي قبل دليل زخون سب واتساب دو تفولتوا نايت فولتوا مسألة ريهم
እንድሕር ደው ኢሎም ልኩም እቲ ሰብ ተኮይኑ ዝዛረብ ዘሎ ጽቡቕ እዚኦም ብኸመይና ሰራእቱ ምዃኖም ፈሊጥናዮም ብእንግሊሽ እዮም ዝዛረቡ ንሕና ሓበሻ ኢና ኩላትና ኣነ ብትግርኛ እየ ዝዛረብ ግን እቶም ትስእሊ ናይ ሓበሻ ግን ቴሌፎነን ወሲዶም መስሎ ዘለዉ እዩ ምስ ተዛረቡ ግን ኣክሰንቶም ካብ ርቶም ርሑቃት እዮም ፍሉጥ እዮም ናትና ከም ደይኮኑ ብዝኾነ ከምኡ ስለ ዘሎም ተጠንቀቑ ዳሕራይ ኣብ ቴሌፎንኩም እዚኣ ክሊክ ግበሩ ኢሎምኹም ወይ እዚኣ ቁፅሪ ኣእትውዋ ኢሎምኹም እንተሂብኩሞም ኣብ ኣትዮም ኩሎም ኣብታ ቴሌፎንኩም ዘለዉ ሽዑ ቪክቲም እዮም ንዓይን ነዞም ኣብዚ ዘሎ ወለድን ሕጂ ብኸመይ መፅዮምና እዛ ሓብትና ብገርሃ ስለታ ቴሌፎና ዘእትወቶም ምስ እትወቶም ብኣገይሮም ኣብኡ ስለ ዝፀናሕናዮም ረኺቦምና ማለት እዩ ንሕና እኳ ድሓን ብዙሕ ኣይተሃለልናን ግን ብዙሕ ሰብ ከምኡ ከጋጥሙ ምዃኑ ሕጂ ፍሉጥ እዩ ብፍላይ እዚ ኣፍልጦ ዘይፀንሑ ህዝቢ ቀደም ብኢሜይል ነይሩ ብፌስቡክ ነይሩ ብገለ ነይሩ ንፈልጦ ኢና ብቴሌፎን ነይሩ ሕጂ ግን ብዋትስኣፕ ሓዳስ እያ ብዙሕ ሰብ ኣይለመዳን ሕጂ እውን እቲ ዋትስኣፕ ሃክ ኣይገበርዎን እቲ ዋትስኣፕ ሓንቲ ይኮነን ዘሎ እቲ ዋትስኣፕ ኣይኮነን እንታይ እዮም ዝገብሩ ዘለዉ ነትና ኣብ ክንዳኻ ኮይነን ኮምፒተርካ ንሞባይልካ ክቆፃፀራስ ፍቓድ ሃበኒ እዮም ዝብሉ ዘለዉ እንድሕር ትርጉሙ ርኢናዮ እንታይ ትብል መፅያት ነታ ስክሪን ንዓይ ነታ ካልአይቲ ቴሌፎንኪ ምእንታን ኣክሰስ ክትገብርያሲ እዛ ቁፅሪ እዚኣትው እያ እታ ናይ ካልአይቲ ቴሌፎን ሕጂ መን ትኾን ኣላ ተናቶም ነታ ናቶም ሲ ከም ካልአይቲ ናተይ ገይሮም ከእትውዋ እሞኒ ሽዑ ብኡ ገይሮም ክቆፃፀሩካ ነቲ ዘንብብ ኣብኡ እውን ርኢና ንኸውን ብሓፈሽኡ ግን ጋይስ ብዋትስኣፕ ተደዊልኩም ደይትፈልጥዎ ሰብ ተኮይኑ ድምፆም እንድሕር ደይትፈልጥዎ ኮንኩም ዋላ እታ ቁፅሪ ትፈልጥዋ ኾኑ እቶም ትፈልጥዎም ተሰሪዖም ኣሎ ማለት እዩ ሃክ ኮይኖም ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ ኣይትስምዑ ፅቆጡ ተባሂልኩም ከይትፀቕጡ ኮድ ሃብና ተባሂልኩም ከይትህቡ ኦኬ ምክንያቱ ናይ ሓንቲ ማሕዛኺ ቴሌፎና እንድሕር ሰሪዖም ኣለዉ ብኣ ገይሮም እዮም ዝድውሉልካ ወይ ዝድውለልኪ ናትካን ወይ ናትክን ድሕር ተሰሪቓ ንሓውኻ ንሓፍትኻ ንደቅኻ እዮም ዝድውሉሎም እዚ ፈሊጥና ብሞባይልና ብዋትስኣፕ ተደዊልና ዝኾነ ክሳብ ዝዝሕል ማለት ብኣ መፅኦም ኣለዉ ሕጂ ሓዳስ ስለ ዝኾነት ብዙሕ ሰብ ክጋገይ ብዙሕ ስለ ደይንሰምዖ ነበርና ክሳብ ዝውረ ክሳብ ኩሉ ሰብ ዝፈልጦ ብዙሕ ሰብ ክጋገዩ ምስ ወሰድዎ ቴሌፎንና እንታይ እዮም ዝገብሩ ዘለዉ ሓንሳብ እንድሕር ኣዳናይ ገይሮም ንሲ እንታይ እዮም ዝገብሩ ዘለዉ ተልና ከዓኒ ካብዚ ዝሃባና ሓበሬታ እንታይ ይገብሩ ኣለዉ ብቴሌፎንኩም ምስ በልክወን ነቶም ኣብቲ ቴሌፎነን ፀኒሑ ከዓ እንታይ ይገብርዎ ብመሰጅ ገይሮም 200 ባስ ደለይ ኢመርጀንሲ 500 ባስ ደለይ 800 ባስ ደለይ እንዳበሉ ንኩሉ ብቲ ቴሌፎን ዘሎ ሰብ ሰዱ ሕጂ እቲ ሰብ ብገርሁ ኦይ ክስተል ሓገዝ ደልያ ኢሉ ክሰድድ ኢሎም ማለት እዩ ግን ኤኒዌይ ብዝን ፈልጦ ንኸውን ብሕጂ ከምኡ እኳ ይሰደድና ንኸውን ግን ኣትሊስት እዚኣ ክሕልፋ ደልየ ዘለኹ መልእኽቲ እዛ ሓንቲ ሓብትና ምሳና ወዳ ከተምህር ዝሓለፈ ሰሙን እያ መፅያትና ጋሻ ግን ኣብታ ቴሌፎና ቅድሚ 3 ዓመት ዝነበረቱ ናይ ቸርች ፕሮግራም ብኡ ረኺቦሞ ብኡ ደው ኢሎምላ እሳ ስለ ብገርሃ ተቐበለቶም ከዓ ሂባቶም እቲ ኮድ ሂባቶም ኣብ ቴሌፎና ኣትዮም ኣብኡ ፀናሕናዮም ኩላትና ደው ኢሎምልና ማለት እዩ ሶ ጋይስ ጥንቀቕ ንበል ሰሰናዩ ብሩኽ መዓልቲ ብሩኽ ኣውደ ዓመት ክሪስማስ ይድመፀና ደሎ ብፍላይ ሕጂ ምዝ ናይ ክሪስማስ ብዙሓት ቼንጅ ፕሮግራም ናይ ቆልዑት ፕሮግራም ጌርና ኢሎም ክድውሉልኩም ይኽእሉ ናይ ገለመለ ፕሮግራም ጌርና ኢሎም ክድውሉልኩም ይኽእሉ ኖ ዘይትፈልጥዎ ድሕር ጠርጢርኩሞ ኣይትስምዑ ሓራይ በሉ ሰሰናዩ ቻው